تفضلي. بلا تخبيص. انت اللي بلشت بالاول، وإلك عندي هدية انفصال صغيرة، المستندات يلي مفيد عم يهدد فيهم عمي ابراهيم مع ماهر. وقت اللي بتحب فيك تروح وتاخدهم منهم. ناطر بس تدق له تليفون. كون بخير كريم.